هاد عيوني اللي بشوف فيها، ما فيني اشوفها هيك. ما بيجي يوم وبتخيل حالي بلاها، متعودة عليها. بتشوف اخواتها عم يلعبوا وعم يتسلوا، وهي ما فيها تطلع، ما فيها تتسلى مثلها مثلي. بتضل طبعا مقهورة. هي صارت بتتساءل انه انا ليش هيك؟ بتقول لي انا ليش هيك؟ انا يا ماما ايدي ما فيني عم حركها مزبوط، ما فيني عم بمشي، ما في، ليش ابروح على الروضة؟ بتقول لي احيانا انا معي سرطان. انا حياتي بلاها لازم احسن. بحس انه روحي طلعت، انه انا ما فيني ساعدها بشيء، بس بالنهاية كل شيء بايد رب العالمين. تشوفني عم ابكي بتقلي لا تبكي يا ماما، بكره بصح وبكره بصير دكتورة وبساعدك. ليش تو كنت مقهوره؟ لأنه أمي متوكلة فيي. يا جماعة مثل ما يكون شايفين نحن مع الطفلة ماري اللي مع ورم دماغي وقصور كلوي وبحاجة بشكل اسعافي لعلاج بقيمة 1000 دولار. المدة الزمنية اللي معهم لاهلها شهر، ما عملت هاي الاجراءات حالتها رح تكون لسه اصعب وممكن نخسرها، فبدنا همتكم حتى ننقذ هالطفلة.